Bonjour tout le monde, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui je vais parler en français et aussi en arabe. باش الفائدة يعني تعم les différentes catégories marocaines donc مختلف شرائح المجتمع المغربي. L'objectif bien entendu ديالي هو نوصل لكم المعلومة بطريقة بسيطة c'est-à-dire simplifiée au maximum. Alors parlons de nos enfants. نهضروا على وليداتنا اللي هما الكبده ديالنا كيف يقولوا والدينا وجدودنا. دائما كنسمعوا لي بارون يعني الاباء والامهات تيقولوا باللي كيبغيو يشوفوا وليداتهم احسن منهم، يعني يقراو مزيان، يكونوا parmi les premiers دونك من الاوائل في ليكول، يجيبوا دو ميور موين يعني معدلات مزيانه pour intégrer les meilleures écoles يعني باش يولجوا لي زيكول ولا المدارس العليا اللي هما مزيانين. وهذا الشيء بيان سور pour avoir par la suite un travail c'est-à-dire خدمه اللي غادي تشرف والديهم وبطبيعه الحال اللي غتخليهم يعيشوا في مستوى اجتماعي محترم. كل شيء هذا الشيء مزيان وهذا هو المبتغى او لوبجيكتيف اللي كيطمح ليه اي اب واي ام. ولكن aujourd'hui mes chers parents خصنا نعرفوا باللي il faut travailler en parallèle c'est-à-dire بالموازاة مع هادشي كله خصنا نخدموا على لا بيرسوناليتي ديال وليداتنا، يعني خنخدموا على شخصيتهم، على توازنهم النفسي، لان هذه مسألة اللي هي اساسية. وهذا الشيء علاش كنت وضحت لكم في لا بريسيدونت فيديو يعني في لا فيديو اللي سبقت هاد الفيديو باللي لو طرافاي ولا الخدمة ديال لي زونفون هو لو جو. كيف ما لو طرافاي هو شي حاجة مهمة بالنسبة لينا parce qu'on arrive à satisfaire nos besoins c'est-à-dire كنقدروا نكون عندنا واحد الاكتفاء يعني ديال الحاجيات ديالنا surtout le niveau يعني ديال لا في ديالنا باش بلو طرافاي. c'est pour ça qu'il est très très important. donc aujourd'hui هاد لو طرافاي بالنسبة للوليدات هو اللعب، هو لو جو. انا غادي نوضح لكم par la suite علاش هاد لو جو est très important ومهم بالنسبة للوليدات، حيت هما محتاجين في المرحلة ديال الطفولة يدوزوا لو ماكسيموم ديال الوقت ديالهم في اللعب parce que ça participe au développement des enfants c'est-à-dire كيساهم في النمو ديال الوليدات ديالنا. par exemple aujourd'hui un enfant اللي عنده عام عامين ou 3 سنين c'est-à-dire 1 an 2 ans ou 3 ans quand il joue et quand il commence à lancer des objets يعني ملي كيبدا كيلوح شي حوايج اولا شي اشياء اولا لعاب باغ اكزومبل بحال المعلقه جو بو دير كاريمون معلقه ولا كاس ولا اي حاجه كيلقاها كيلوحها في الارض راه il le fait pas comme ça aléatoirement راه il a un objectif derrière. c'est quoi? c'est la découverte de son entourage et des objets qui l'entourent. يعني خصو يشوف يكتشف هذوك الاشياء اللي هي كاينه في المحيط الخارجي ديالو داكوغ. والمحيط الخارجي ديالو اللي كيكون في وسط الدار ولا كما كنقولوا في قلب الدار هما اي اوبجي كيلقاه. يقدر يدخل الكوزينه يلقى معنات يهز الكاس يهز هذا مي سا سي بور ديكوفرير. دونك ملي كيطيح لوبجي في الارض راه باش يسمع يشوف يسمع ديجا واش عنده الصوت واش غادي يتهرس. il va découvrir qu'est-ce qui va se passer derrière d'accord. et ça c'est pas pour vous enrager mes chers parents يعني هادشي ماشي باش يقلقكم c'est pour tout simplement comprendre le fonctionnement يعني الخدمه ولا كيفاش هذاك لوبجي شنو لوتيليتي ديالو كيفاش كيخدم ولاش كيصلح. c'est ça l'objectif ديال الوليدات ديالنا d'accord. alors il va découvrir aussi واش هذاك لوبجي est-ce qu'il va disparaître par exemple derrière un canapé ou là est-ce que il va pouvoir le trouver par la suite واش إلا طاح وتوضر ليه واش كما كنقولوا غادي يعاود يلقاه او لا. et là on parle du développement cognitif d'accord. donc le développement cognitif c'est-à-dire النمو المعرفي اللي كيكون عند الوليدات à travers le jeu اللي كيتنمى عندهم à travers le jeu d'accord. donc النمو تاع الحال المعرفي راه الانسان كينميه من لونفونس ديالو من الطفوله ديالو d'accord. et هنا غنرجعوا التوازن النفسي ديال وليداتنا حيت لي بارون ماشي كلهم بحال
Donc vous allez me dire, c'est vrai, oui, l'enfant peut développer certaines compétences, peut développer sa partie, son savoir, sa partie cognitive à partir de l'enfance. Et vous allez me dire, quelle est la relation شنو العلاقة ديال هذا الشيء بالتوازن النفسي. أنا غادي نوضح لكم عاوتاني شنو هو هذا الشيء وشنو العلاقة ديالو بالتوازن النفسي. هنا غنرجعوا لي بارون، نرجعوا لكم chers parents، حيت aujourd'hui كل واحد فينا عنده cadre de référence. Un cadre de référence, c'est-à-dire فين تربى وفين عاش وفين كبر. دونك ملي تكون عندي ان كوبل marié راه كتكون عندي la femme issue d'une famille différente de celle du mari. Elle a été éduquée d'une autre manière, et l'homme aussi, le mari حتى هو il est issu d'une autre famille واللي تربى حتى هو بطريقه اخرى. C'est ça le cadre de référence. علاش شرحت لكم le cadre de référence vraiment بطريقه بسيطه باش كلشي يقدر يفهمها. Donc aujourd'hui عندي deux exemples. عندي واحد لو كوبل اللي كيقدر يشوف ولدو طيح هاد لوبجي اللي كيجيب ليه الله بلي لونفون كيلوح هاد لي زوبجي وشي حوايج اخرين باغ راه جوست باش يرول الدار وصافي. داكوغ. وهنا مالوغوزمون كنهرسو الشخصيه ديال طفلنا. علاش؟ لانني ملي كتجيني انا ديك الفكره ديال ان ولدي كيطيح هاد لي زوبجي سي جوست كما قلت tout à l'heure سي جوست باش يرول الدار. دونك اوتوماتيكمون جو كومونس ا مينيرفي، je commence à avoir un sentiment et une émotion واحد الاحساس ديال يعني ديال التقليقه. نقدر نتعصب عليه، نقدر نغوت عليه، نقدر نخاصم عليه. et ben là vous bloquez هذاك لو ديفلوبمون ديال الوليد. دونك là vous participez au blocage ديال l'enfant. يعني كتشد هذاك الوليد وكتهرسو في هذيك المرحله اللي هي مهمه من مراحل النمو ديالو. داكوغ. علاش؟ حيت تو سامبلومون ما حاولتوش تفهموه اولا هاد لي بارون من هاد يعني هاد ليكزامبل هذا ما عارفينش علاش هاد الوليد كيدير هاد السلوك. داكوغ. وكاين ان اوتر اكزامبل هما لي بارون كي فون بارتيسيبي او جو مع وليداتكم. c'est-à-dire qu'ils vont jouer avec l'enfant اللي غيلعب مع ولدو. داكوغ. وغيبارطاجي معاه هذيك لا ديكوفيرت ديالو وهذاك الاكتشاف وهذيك المعرفه. اي سيت شوز لا بيان سور فا ايدي انورميمون، غتعاون بزاف الوليد باش يديفلوبي سون سافوار. داكوغ. دونك غيعاونو باش ينمي المعرفه ديالو بهذاك اللاعب وبهذيك الطريقه وبهذاك السلوك اللي دارو باش يكتشف هذوك لي زوبجي. جيسبر فريمون تكون هاد لا فيديو فاتكم. et je crois que j'ai trop insisté sur des termes, je l'ai fait exprès. يعني تعمدت اني نعاود ونكرر واحد العبارات، je l'ai fait exprès باش تميموريزيوها. الله يجزيكم بخير. وباش تكونوا عنصر فعال، يعني un facteur vraiment essentiel pour le développement qui va participer au développement cognitif ديال وليداتكم، ماشي باش يهرسكم. دونك نتوما راه لوبجيكتيف ديالكم كما قلت لكم في الاول راه هو تشوفوا وليداتكم احسن منكم، مي لا ميثود اللي كتبعوها يعني الطريقه اللي كتبعوها هي اللي كتهرس هذا لو ديفلوبمون هذا. وان شاء الله غادي يكونوا دي فيديو اخرين اللي غنشرح لكم فيها كل حاجه وكيفاش تعاملوا فيها مع وليداتكم، وكل موقف كيفاش يعني تمشيو فيه مع الوليدات باش ان شاء الله باذن الله وليداتنا وليدات الامه كلها يكون عندهم ان اكيليبر وتوازن نفسي، يعني اكوتي دو لابرونتيساج ديالهم في المدرسه. الله يجزيكم بخير وشكرا.